الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون تسمع لقولهم كانهم خشب مسندا يحسبون كل صيحة عليهم معدود العدو قاتلهم الله ان يؤفكون واذا قيل لهم تعالوا نستغفر لكم رسول الله لهم ورؤوسكم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء هم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون الأذان ولله العزة والمسؤوله وللمؤمنين ولكن المنافقين ولكن لولا أخرتني إلى أدم قريب فأصدق فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء والله خبير